السلام عليكم يا رسول الله. السلام عليكم يا حبيب الله. السلام عليكم يا رسول الله. السلام عليكم يا وزراء يا محمد عبد الله بنت عمر بنت بكر. يا سيد سيد يا حاج الله يهديك. رياض الجنة إنسان النجاة. السلام عليكم يا رسول الله. السلام عليكم يا حبيب الله. السلام عليكم يا رسول الله. السلام عليكم يا وزراء يا محمد عبد الله بنت عمر بنت بكر. يا سيد يا حاج الله يهديك. السلام عليكم يا عمر. السلام عليكم. كل واحد سلم للضيوف. السلام عليكم يا وزراء النبي صلى الله عليه وسلم. سلام